أهلا وسهلا بيكم. أنا سارة العقيلي، مسؤولة القسم العربي بموقع الحكومة الكورية korea.net. korea.net هو موقع حكومي تابع لهيئة ترويج الثقافة الكورية عبر البحار، التابعة لوزارة الثقافة والرياضة والسياحة الكورية الجنوبية، والتابع ليها المراكز الثقافية حول العالم. وتشاء الأقدار أن تكون هيئة ترويج الثقافة الكورية عبر البحار هي الهيئة اللي أصدرت أول كتاب لمسته وقرأته عن كوريا، وزاد معرفتي وتطلعي للثقافة الكورية عن طريقه، وهو كتاب حقائق عن كوريا Facts About Korea. ربما يكون معظمكم عنده فكرة عنه. والكتاب ده كان أول خطوة لمعرفتي عن الثقافة الكورية، وبعد كده ابتديت أبحث عن كتب تانية، وكان برضو معظمها من إصدار هيئة ترويج الثقافة الكورية عبر البحار. ليا قصة طويلة قوي مع كوريا، ولكن بعد ما بدأ اهتمامي يزيد بكوريا وثقافتها وشعبها، بدأ اهتمامي يزيد برضو بالأدب الكوري، واللي كانت بدايتي معاه مع مجلة كوريانا اللي بتصدرها مؤسسة كوريا كوريان فاونديشن بلغات متعددة ومنها اللغة العربية. أكتر جزء كنت بحبه في مجلة كوريانا هو الجزء الأدبي، والجزء ده كان بيقدم قصص كورية قصيرة والنقد بتاعها. وأول قصة كورية قصيرة قرأتها عن طريق مجلة كوريانا كان اسمها أرض الوالد أو أبو تييت هانغ للكاتب إيم تشولو. وبعد كده ابتديت أقرأ في الروايات الكورية المترجمة للغة العربية عن طريق المركز القومي للترجمة اللي موقعه في الأوبرا في مصر. وأول 4 روايات كورية قرأتهم ورا بعض، لأنهم هم كانوا نزلوا في وقت واحد: موعد مع أخي، وحكاية شونيانغ، المدينة اللعبة، والطفل الذي أطلق القرى الصغيرة. وده كان حوالي سنة 2008 أو 2009 على حسب ذاكرتي. أكتر رواية اتعلقت بيها من ضمن الروايات اللي قرأتها مترجمة من اللغة الكورية للغة العربية كانت رواية المدينة اللعبة للكاتب إي دونغ ها، واللي كانت بتحكي عن ظروف أو أحوال أسرة كورية بسيطة بعد الحرب الكورية على لسان ابنهم الصغير. كنت مبسوطة في الوقت ده جدا اني انا اخدت الكتاب ده او الرواية دي المترجمة باللغة العربية ممضية من الكاتب نفسه، وان انا قابلته في خلال ندوة للترجمة كانت برعاية المركز القومي للترجمة في الوقت ده. ودلوقتي بدأ معهد ترجمة الأدب الكوري في كوريا الجنوبية بالتعاون مع المركز القومي للترجمة في مصر وبعض دور النشر المصرية زي دار صفصافة ودار التنوير لترجمة الأعمال الأدبية الكورية للغة العربية. والأعمال من ضمن الأعمال اللي تم ترجمتها ملح وشعير والنباتية والكتاب الأبيض ومولودة عام 1982 وغيرها من الأعمال اللي تم ترجمتها مؤخراً. عشان كده لما عرفت ان المركز الثقافي الكوري بمصر هيقدم فعالية شهر الأدب الكوري، فقلت لازم أخدكم في جولة لمعهد ترجمة الأدب الكوري، وهناك نقابل مسؤولة القسم العربي الأستاذة ندى، وهي هتكلمنا بشكل أعمق عن الكتب الأدبية الكورية المترجمة للغة العربية، وكمان الأنشطة اللي بيقدمها المعهد. وكمان بعد كده هاخدكم في جولة داخل إحدى المكتبات الكورية المشهورة، وقع اختياري على مكتبة يونغفون نونجو، وهي مكتبة ليها فروع في كل مكان في كوريا. هناك هنتفرج على الكتب الأدبية الأكثر مبيعا في كوريا، وكمان نتفرج على المكتبة ككل والأنشطة اللي بتقدمها. تعالوا نبدأ جولتنا بزيارة معهد ترجمة الأدب الكوري. يا أهلين بيكم في معهد ترجمة الأدب الكوري. تعالوا ندخل سوا عشان نتفرج عليه ونقابل ندى. ده مدخل المعهد ودي المكتبة بتاعته. فينك يا ندى؟ خلاص تعالوا ندخل نتفرج على المكتبة سوا لحد ما تيجي ندى. المكتبة فيها كتب أدبية كورية كتير، ومنها المترجم بلغات متعددة. بس يا ترى فين الكتب المترجمة للغة العربية؟ هي قفشتك يا ندى. سأتبعك يا عزيزتي.
مترجمة إلى اللغة العربية. هشرح عنها بعد قليل. ويمكن شراء هذه الكتب في المكتبات الخاصة بأوطانكم، وأتمنى أن قراءة هذه الكتب يوما ما إن شاء الله. أهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي ندى، وباللغة الكورية 이 정주. أنا تخصصت في اللغة العربية في جامعة الهانكول للدراسات الأجنبية، وبعدين أنا حصلت على شهادة الماجستير، وبعدين بدأت أعمل في معهد ترجمة الأدب الكوري عام 2018. وأنا أعمل في معهد كمسؤولة عن برنامج منها الترجمة والنشر للناشرين الأجانب الآن. أهلا وسهلا مرة أخرى. تم تأسيس صندوق ترجمة الأدب الكوري في عام 1996، وبعدين تحول الصندوق إلى معهد ترجمة الأدب الكوري في عام 2001. فخلال 25 سنوات عمل المعهد على تعريف والترويج للأدب الكوري في كل أرجاء العالم حتى الآن. ومعهد ترجمة الأدب الكوري هو مؤسسة عامة تحت وزارة الثقافة الكورية، وهي تسعى إلى تعريف بالأدب الكوري والترويج له في كل أرجاء العالم. ونترجم كثير من الكتب الكورية إلى كل اللغات في العالم، في مقدمتها اللغة العربية طبعا أهم لغة في العالم. وخلال 20 سنوات تم ترجمة الكتب الكورية إلى اللغة العربية ونشرها، وعددها 30 تقريبا. ولكن من عام 2001 وحتى عام 2018 عدد هذه الكتب 10 فقط للأسف. لكن بدأت هذا العدد يزداد باستمرار. فخلال عامين أو بين عامي 2019 وحتى الآن زاد هذا العدد ليصل إلى 30. أو ممكن أقدم لكم بعض الكتب الكورية مترجمة إلى اللغة العربية. نعم، أوكي. أولا، أكثر رواية رواجا وإقبالا لدى القراء العرب هي النباتية. النباتية لكاتبة هان كان. حصلت هان كان على جائزة من بوكر دولية بهذه الرواية، وصدرت هذه الرواية في عام 2017 عند صفصفة بترجمة الدكتور محمود عبد الغفار. وهذه هي رواية تتحدث عن تحول البطلة من الإنسان إلى النبات، ويمكن للقراء الاطلاع على الهمجية أو بربرية في مجتمع الذكوري عن طريق غير مباشر. وهذه هي أهم كتاب كوري أرشح قراءته لدى قراء العالم. وبعدين أصدرت دار تنوير كتابين الآخرين لنفس الكاتبة هان كان، الكتاب الأبيض عفا البشرية بترجمة محمد نجيب. الأستاذ محمد نجيب هو درس اللغة الكورية في معهد سيجون لدى مصر. ولأقدم لكم أحدث كتاب كوريا مترجمة إلى اللغة العربية، ألا وهو مولودة عام 1982. إنها رواية شهيرة جدا في المجتمع الكوري وكمان في سوق النشر العالمية، وإنها صدرت عن دار الصفصفة بترجمة منار ديناري، وهي طبعا إحدى الموظفات في مركز ثقافي كوري في مصر. وإن هذه رواية معروفة بأن الرئيس الكوري مون جين قرأها، وريد فيلفت أيرين لفرقة ريد فيلفت قرأتها، وآل إم لفرقة BTS قرأها.
إن هذا الكتاب يتحدث عن حياة المرأة العادية في المجتمع الكوري، ويمكن أن نتعرف على المجتمع الكوري الذكوري ومشكلته ومعاناة المرأة الكورية فيها عبر هذا الكتاب. أوكي، شكرا على مشاهدة هذا الفيديو. أنا استمتعت بالحوار معك ومع عزيزة سارة، وأنا أتمنى أن ألتقي بكم وجها لوجه بعد انتهاء من الجائحة، وأتمنى أن تزور موقع معهد لتتعرفوا على برامج منحة الترجمة والنشر أكثر. وعندنا بعض القنوات التواصلية زي يوتيوب وفيسبوك وتويتر وإنستغرام، وأتمنى أن تكونوا قد استمتعتوا بهذا الفيديو، وأنا سعيدة جدا بلقائكم، وأتمنى أن تكونوا بخير وعلى صحة، ومع السلامة وإلى اللقاء. شكرا ليكي يا ندى، وشكرا للمعلومات القيمة اللي قدمتها لنا. خلصنا لقائنا مع ندى مسؤولة قسم اللغة العربية في معهد ترجمة الأدب الكوري. دلوقتي هاخدكم في جولة داخل أحد فروع مكتبة يونغبون مونجو القريب جدا من محطة جونجاك على الخط الأول من المترو. أولا ده جهاز أو آلة مخصصة للبحث عن الكتب عشان تسهل علينا عملية البحث عن كتاب معين عايزين نشتريه. بنكتب اسم الكتاب اللي بندور عليه كده، 너 하고 싶은 거 다 해، افعل ما تريد، وده اسم الكتاب المفضل لدي. ونضغط عليه كده هيدخلنا على المعلومات الخاصة بالكتاب، وبعدين ندوس على زر الطباعة فهيطلع لنا ورقة بتوضح لنا خريطة مكان الكتاب في المكتبة. فلو انت بتزور المكتبة ومحدد الكتاب اللي هتشتريه ممكن تستخدم الجهاز ده، ولو احتجت اي مساعدة ممكن تسأل الموظفين. بس كده. يلا نروح مع بعض لقسم أفضل الكتب المباعة أو Best Seller Books. رحت القسم أفضل الكتب المباعة ولقيت 3 كتب هما أموند أو اللوز، ودارلوكوت كومبيكواجون، متجر أحلام دارلوكوت، وباتشينكو، واللي ترجمت باللغة العربية تحت نفس العنوان. لقيت ال3 كتب حرفيا في كل حتة في المكتبة مكتوب عليها Best Seller، وأنا عجبني جدا عنوان رواية متجر أحلام دارلوكوت وعايزة أقرأها عشان من ضمن أحلامي الكتير كنت بحلم بشركة لبيع الأحلام. ما ينفعش تتريقوا على حلم حد عشان محدش يتريق على أحلامكم. لكن برضو عندي فضول عن رواية باتشينكو. يا ترى حد منكم قرأها؟ على حسب معرفتي المتواضعة إنها بتتكلم عن قضايا العنصرية وقوالب النمطية، وتم نشرها عام 2017 للكاتب الأمريكي من أصول كورية إي مين جين، وتم ترجمتها للعربية. أخدنا فكرة عن الروايات الأكثر مبيعاً. تعالوا أفرجكم بقى على أكتر ركن في المكتبة متأكدة إنه هيعجبكم، وهو جزء كتب اللغة الكورية التعليمية، الكتب اللي ممكن نتعلم وندرس منها اللغة الكورية. هنا المكتبة ممكن نلاقي فيها جميع أنواع الكتب اللي ممكن تكونوا بتدوروا عليها، وكمان المجلات وكتب الطبخ وكتب تعليم الرسم، وكمان لو حد بيحب البازل زيي، ولو عاوزين تطبعوا صورة مع حد بتحبوه، أدوات إلكترونية وأدوات مكتبية وأي حاجة لها علاقة BTS. كنتم في جولة داخل مكتبة يونغبون مونجو. ورجعنا تاني لغرفتي المحببة. يا رب يكون الفيديو عجبكم وأكون قدرت أقدم لكم معلومات مفيدة من خلال مقابلتي مع أستاذة ندى مسؤولة القسم العربي بمعهد ترجمة الأدب الكوري، ومن خلال جولتنا السريعة في إحدى المكتبات المشهورة بكوريا. كان معكم سارة العقيلي، شكرا، إلى اللقاء.